من الحاجات المهمة اللي لازم الطالب اللي بيفكر في الام بي اي يحطها في اعتباره هي مسألة الاعتماد. عارفين احنا دايما يقول لك ايه الشهادة دي معتمدة ولا مش معتمدة؟ فانا هنا عايز اقول لك بس هي معتمدة من مين بالظبط. لو انت بتفكر عن اعتماد المجلس الاعلى للجامعات بتاعنا، فاحب اقول لك ان هو يعني قيمته مش كبيرة قوي، لان احنا مستوانا العلمي في وسط العالم ما هواش افضل حاجة. فاعتماد مجلس الجامعات ده ممكن يزودك مثلا في المرتب 200 جنيه ولا حاجة. غير كده صدقني ملوش أهمية كبيرة خالص. الاعتماد الحقيقي هو اعتماد منظمات عالمية كبيرة، أو جامعات عالمية كبيرة معروفة، ودي أي حد يقدر يعمل عنها سيرش. أنا دلوقتي مش بتكلم عن حاجات بأسمائها يعني، ولكن عموما تقدر تعمل سيرش عن أفضل الجامعات اللي موجودة مثلا في أمريكا، في فرنسا، في ألمانيا، في إنجلترا. والجامعات معروفة والأسماء معروفة. هي دي الحاجات اللي أنت فعلا تدور عليها لو أنت عايز تتعلم بجد. لو أنت عايز تتعلم بجد، دي الحاجات اللي تدور عليها. ما تدورش على اعتماد مجلس أعلى أو اعتماد أي حاجة تانية، لأن الحقيقة الاعتمادات لا تشكل أي فارق. المهم وأنت قاعد معايا في الانترفيو، أنا عايزك تكون شخص فاهم. لو أنت فاهم مش هسألك هو أنت فين اعتماد شهادتك، لأ. ولو أنت شخص مش فاهم ومعاك أعلى اعتماد في العالم، مش هعينك. هتعمل لي ايه؟ هتفيدني بايه في الشغل؟ مش هتفيدني بحاجه. فما تدورش على الاعتماد قد ما تدور على المكان العلمي يكون فعلا قوي، ويكون مشهور، ويكون معروف وليه اسمه في السوق.